Hi guys! Welcome back to my channel. رجعت لكم بنوفل فيديو واللي هو تخطيطاتي للعام الجديد 2023. راح نخطط معكم وش راح ندير فيه وأهدافي طبعا والأخطاء اللي ارتكبتها في سنة 2022 واللي راح نعوضها في هذه السنة، وخاصة في الدراسة بما أنه الفصل الثاني يكون في 2023 راح يساعدني بزاف. إذا منطولش عليكم أكثر وهيا بنا let's go. أولا شفت هذه التخطيطات والأشكال من بنترست وخيرت منهم الأشكال اللي تكون متناسقة مع الكتابة اللي راح نكتبها لداخل، وإذا راكم حابين أنكم ديروا أيضا أهدافكم راح تلقاو هذه الصور أمامكم وأيضا تقدروا أنكم تستعينوا بهم أنتم أيضا وتديروا تخطيطاتكم بهم. So guys هذا هو الشكل النهائي. ما اعتمدش على انه نزينه بطريقة جميلة لانه هذا الدفتر اصلا مش تاع اللي نكتب فيه البوليت جورنال، الدفتر الحقيقي ظهر مني. اذا هذا فيما يخص الصفحة الاولى. الان ننتقل الى الحقيقة ولا الاصل في هذا الفيديو. هنا راح نبدأ بالاخطاء المرتكبة لسنة 2022. هنا راح ندير الأخطاء المرتكبة، وهنا تعويض الأخطاء اللي درتها في هذه السنة في سنة 2023. راح نعاود نرسم نفسه هنايا. الآن بنات راح نروحوا إلى العبارات التحفيزية والأهداف لهذه السنة. هذه الصفحة راح نخصصها للأوبجكتيف اللي هي الأهداف. هنا راني درت مربعين مستطيلين. وحدة جايز للأهداف المتعلقة بالدين، يعني الأهداف الدينية والأهداف اليومية المتعلقة أو الأهداف الخارجية المتعلقة باليوتيوب، وأيضا بالنسبة لي حياتي اليومية مثل الدراسة وإلى آخره. هنا راح نحط هذا الديزاين لهذا الشكل، بعد نلفه ونحطه. راح نكمله ونرجع لكم. جايز راني كملت درت له هذا الشكل وحاولت انه نرسم وردة صغيرة ولكن ما جتش باينة، ولكن مدت مرة كيوت. كما كنت نقول لكم جايز انه عندي اهداف دينية
كالانتظام بالصلاة. أنا شخص يعني شخصيتي ولا أنا طبعي مش منتظمة في صلاتي، لذلك إن شاء الله في هذا العام إنه راح نحاول إنه ننظم صلاتي تنظيم. والشيء الآخر اللي هو متعلقة بالأهداف الخارجية مثل اليوتيوب اللي هو شيء خارجي، وحياتي اليومية وإلى آخره. في هذه الصفحة جايز راح نكتب العبارات التحفيزية اللي تحفزني مش غير في الدراسة، يعني في حياتي كلها راح نكتبهم ونرجع لكم. وهنا جايز راني كتبت العبارات التحفيزية اللي تساعدني في حياتي كامل، يعني مش غير في الدراسة. حاولت ولا حبيت أنا أنه أخلي هذه الورقة ولا الصفحة سامبل، خليتها سامبل. هذو العبارات لقيتهم في جوجل، تقدروا انكم تروحوا تكتبوا كما هما، وان شاء الله تساعدني. اذا جايز هذا هو كان فيديو تاع اليوم، اتمنى انه يكون نال اعجابكم، واذا عجبكم حطوا لايك واشتركوا في القناة وتدعموني دائما وابدا، وباي باي، نحبكم بزاف.